طلب واسمه شيبة الحمد حملت خصاله السنية ابن حاشم واسمه عمر بن عبد مناف واسمه المغيرة الذي ينتمى الارتقاء لعليا ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قباعة القصية إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حما ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر واسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضى ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية وأن سمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى ابن مضر بن نثار بن معد بن عدنان وهذا سلك نظمت فرائده بنان السنة السنية صلى الله إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشاب اللهم صل وسلم وعناه بلا ريب عيد ذو العلوم النسبية صلى الله ذبيح إسماعيل نسبته ومنتباه منتهى اللهم صل به من عقد تألقت كواكبه الذرية صلى الله عليه كيف ناوى السيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى اللهم نسب تحسب العدى بحداه قلدتها نجومها الجوزاء حبذا عقد سودة وفقال أنت في يتيمة العشرة وأكرم به من نسب فأظهره الله تعالى من صفات عراقي والده في مورده الهني وراء حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صونا لاسمه تركوا السفاح فلم يصبه معار من آدم وإلى سبيل لغررهم البهية بدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابن آمنة الزهرية والسريب المجيب بأن تكون هم للمصطفى قل يا في السماوات والأرض بعملها لأنواره الذاتية وشبع كل صبر لأبوب جد الأرض بعد طول جدها من النبات حلالا سندسيا رجعت الثمار وأدنى الشجر للجاني الجليل لقد بعمله كل دابة لقريش بقصاء الألسن العربية ورد الأسرة والأسلام على الوجوه والأفواه وتباشرت رؤوس المشارق والمغارب ودوابها البهرية حست الأعوالي من السرور كأسى حميا كثرة الجن في ظلال زمنه وابتهلت الكهانة ورغبته
المدينة المنورة أبوه عبد الله. اللهم صل وسلم. وكان قد اجتاز بأخواله بني علي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية، كان للزمان أن ينجلي عنه سدى. حضر أمه ليلة مولده آسيا، ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. النفخات المسكية صلى الله عليه وسلم. في مشيته
بصوته كأنما ينحت من سبب يصافي بيده الشريفة ويجد منها سائر اليوم رائحة عبرية صلى الله على رأس الصديق فيخمسه له من بين السبية الشريف ترى الأبكار في ليلة المدينة صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع يخصف ناده ويرتم الثوب ويحلو شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية صلى الله عليه وسلم يحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم ولا يعطف فقيرا أدفاه فقط ويقبل المعذرة لا يقابل أحدا بما يكره ويمشي مع الأرملة وذوي العبودية لا يهاب الملوك ويغضب لله تعالى ويرضى لرضاه ويمشي خلف أصحابه ويقول خلوا زهري للملائكة فراودته الجبال بأن تكون له ذهبا يقل اللغو ويبدأ من لقيه بالسلام ويصل الصلاة ويقصر الخطب الجمعية صلى الله عليه الشرف ويكرم أهل الفضل ويمزح ولا يقول إلا أن يحبه الله تعالى والأزلية يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية من استرشده واستهدى نسألك اللهم بأنوارك القرآنية والأعمال بإخلاص النية
اللهم إنا نستغفرك ونستعذك أن جهلنا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا وأولادنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وجوارك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي بخ وذي عين وذي حاسد وذي شر ذي كل شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعذنا من موجبات الندامة في الهال والمهال إنك أنت السميع الدعاء. اللهم اغفر لنا والوالدين وأولادنا والمشايخنا والأستاذنا والجد والجداتنا والمن أحبنا فيك والمن أحسن إلينا والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. وارزقنا كمالا متابعتنا مظاهرا وباطنا مثل العافيه من احبنا فيك ومن احسن الينا المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. صل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وارزقنا كمالا متابعتنا مظاهرا وباطنا بعافيه وسلامه اللهم يا رب الرحمن اللهم يا اول الاولين يا اخر الاخرين يا ذا القوه المتين يا رب الفقراء والمساكين يا رحم الرحيم ارحمنا وارحم جميع المسلمين. اللهم اشرح صدورنا واكفنا همومنا وغمومنا وولنا بالحسنى وقنا برعايتك واجملنا الدنيا والاخره كما تحب وترضى. اللهم رضنا بقضائك وعافنا من بلائك واكفنا شكر نعمائك لان اللهم رغبنا فيما لديك وجعلنا عند لقائك. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعيننا جنة للمتقين اماما. اللهم بارك لنا في اولادنا بناتنا ازواجنا لا تضر وَفِي اللَّهِ الْعَظِيمُ وَالسِّيَانُ كَرَامِي Mshukuru ni bahati njema na wasi njema leoti lengei fursa yenu ya dhahabu yenu ni fanya anniversary za mwana wangu ili awana na muziki na ufanya anniversary za muziki na ufanya zizi makado serege bahati yenu ranzi muda alhamdulillah rabbil alamin na mifanyo hamaulida Yesu wasifiwe mtume, tirange majina ya mtume na sifa za mtume, tuombea dua. Mwenyezi Mungu ya wape bahati njema, ya wape misho mema, ya wape na bahati njema wote pia haswa dua nanya, wote pia wa zalamu kubwa, na majumba ya zalamu kubwa, na mazimeji wangu, wazee wangu na ndugu kwa Mwenyezi Mungu wape bahati njema na usio njema. Mwenyezi Mungu awape kila kitu, Mwenyezi Mungu awape rehema, Mwenyezi Mungu awape njema. Na ni wa yona Mungu Mwenyezi Mungu awape bahati njema hata na Mungu. Wadwari na njema hama nizilifanya ono kushukuria na kumunga bahati njema hama la wadwari mnyezi mna wakifadu mbe Inshallah Manama Sawaf Amande hili wadwane sayabu kaya ino anniversary ya huwa na hu Nasi ngasi ngoifanyo hama udi Ngasi haruma mwezi wa maudi Esike vanu wazalo haruma mwezi wa maudida Ayu nukwe mwezi kawo wazalo wa kimanga Ewa kumushukuru mnyezi mbu Anshukuru mnyezi mbu kwa wahima Kawa nangu enzima wa madu hazala ilikumila hata Kumeza maulimu Kwa inambara vangu hazala ilikumila hisa Kumeza maulimu Chatsa ngepo so alhamu inu Tiyasake na hawadzima Musume ilikumila hari au musume ilikumila hisa Kaya manu utokapani inu kwa wala kaya wanu wana mwafani zeseri Kwa wanu wa hili wangu nezi wani vau Wazala mweza maulimu Kumeza maulimu الصبح بدا من طلعته الصبح بدا الصبح بدا الصبح